سلام حبوباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله تكون صحتكم très très bien. Bonne fête à toutes les femmes. صحة عيدكم، كل عام وانتم بالف خير، كل عام وانتم بصحة وعافية يا ربي. صحة وعافية يا ربي. كما راكم تشوفوا اليوم جيتكم ب nouvelle vidéo، هو بعض من مقاطع حفلة عيد المرأة. كما قلت لكم البنات، بعض مقاطع من حفلة عيد المرأة داروها البنات هنا في la salle في بجاية بلدية وقاص، la salle موحلي. يعني vraiment جات شابة هايلة الله يبارك. داروا تصديره كما نقولوا، خرجوا بالقبايل، كراكو، قفطان، les robes blanches، كلشي. ما قدرتش نصور لكم كلشي البنات parce que interdit، صورت لكم بعض المقاطع parce que interdit تصوروا كاع et tout. L'essentiel البنات اللي intéressées مع la vidéo تكمل حتى للاخر، هكذا تكونوا كيما نقولوا زرتوا معايا كيف عقبت la fête هذه. كيما قلت لكم بعض مقاطع فقط ماشي بزاف. ان شاء الله يا ربي كل عام وانتم بألف خير، نتلاقاو في العام الجاي ان شاء الله يا ربي اذا كنا حيين ماناش ميتين باذن الله. هكذا البنات نخليكم حبوباتي استمتعوا ببعض المقاطع. كاينه واحدة une chanteuse غنات، اللي يحب قبايلي bien sûr راح يسمع. حتى تمزوه اشكر la salle كي سميتي la salle جاي زي خاطر كاين نبداو نسمي. Yeah. تسا خايدي الله بالله وصبرا كما يتعذر كما يضر نكون انت الجهرة كما يتعذر.